أيقونة الشان مش عاجبة القراقيرو، واكتشف القراقيرو إنها لا تناسب نفخة القراقيرو، وإنهم يعني دي ثعلب، وإيه الثعلب البائس اللي شبه حفيظ دراجي ده ويدي من الناحية التانية علشان قريحة. لا احنا أكبر من كده، احنا الرجل، احنا النيف. الثعلب بيحفر وثقافته الجحر، واحنا أسود حققنا نجاحات دبلوماسية، والمفروض يبقى اسمنا أسود الأطلس. فرد التاني قال له يا ودي ما الأسود خدوها الجيران، الطبقة بتاعتنا. عبث في عبث، حاجة قرقورية تناسب هذا المستنقع الصغير بمسؤوليه وإعلامه وناسه. شوف واستنى احكي لك بقية الحكاية. ولكن في سلوك الحيوان الفنك مرتبط بالجحر تاعو، مرتبط بالاختباء. في الوقت اللي انا كجزائري الان محقق فتوحات دبلوماسيه عظيمه، والاقرب الى انه يشكل تميمه هو الاسد الاطلسي مثلا. لو كان تستدعي الاسد الاطلسي متزوج معه، المهم الاسد الاطلسي نتاعي يدوه ولا ما يدوهش يبقى تاعي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بخير، لا باس عليكم. شفت يا سيدي، قال لك يا ودي بعد ما عملوا ايقونه طول عمركم اسمكم ثعالب الصحراء. يعني احنا المشكلة إن أسود الأطلس نجحوا في كأس العالم وأصبحوا ملء السمع والبصر، والكل بيتكلم عن الأسود الأسود الأسود، مش بس بنجاح الكورة وإنما بنجاح الأخلاق، وإنما بنجاح المحبة اللي أثبتها العالم تجاه المغرب، خاصة أفريقيا والعالم العربي والعالم الإسلامي. شفنا في أفغانستان، شفنا في باكستان، شفنا في ماليزيا، سنغافورة، دول ليست عربية، شفنا في العمق الإفريقي بالكامل، شفنا العالم العربي من العراق إلى اليمن إلى موريتانيا. الكل يصرخ من القلب باسم الأسود، يهتف لأسود الأطلس بمحبة صادقة لمسها الجميع. فدي عملت حالة، اكتشف الجيران فجأة القراقيرو ان في حاجة اسمها أسود الأطلس، وان احنا عندنا أطلس، وان احنا عندنا أسود، وان احنا بنحب الأسود، والأسود ديالنا، والمرار كدوها كما هي العادة وكما هو نهجهم طول عمرهم. حالة النقص وشعور التقزم يزداد، ولأن الناس مش مقتنعة بهذا الفكر القرقوري، بهذا الإبداع المقتول، بهذا الفكر المتدني، عملوا ثعلب مكار شكله بائس ودانه تدي على أرنب، وشكل حفيظ دراجي علشان قريحة شكله بائس. فالناس سخرت منه، فبدل ما يدرك خطأه ويبتدي يدور على ناس مؤهلة بعد كده. يعني دائما الناس تسخر من هذا الفكر العقيم، فبدل ما يطوروا او انه يجيب ناس او انه يأهل ناس او انه يواجه هذا الفقر الفكري، بدل ما يعمل كده يقوم يبومد عبدقة. تعم بومدك يا قرقور. تعمل ايه؟ قناة الشروق والنهار وكل وسائل الاعلام تبتدي تفلسف له هذا الفشل. ازاي هو عظيم؟ انت مش واخد بالك، ده عظيم بس هو يبان لك كده انه اهبل. يعني هو الهبل ده يبان لك كده من الظاهر، بس شوف اقرا العمق بتاعه. واي كلام في اي كلام، وبرامج التلفزيون كلها تبتدي تتكلم عن عظمه هذه الايقونه. كان هي عظيمه، بس انت اللي مش، انتوا اللي معدومي الذوق، انتوا اللي ما بتفهموش. والبرامج كلها تجندت لاثبات ان هذا البائس اللي عملوه شبه حفيظ دراجي وشبه شنقريحه ده عظيم، بس انت اللي مش لامس مكامن العظمه فيه. شوف، ما زلنا في عالم كرة القدم مشاهدينا. ترفع على مواقع التواصل الاجتماعي صورة لتميمة شان 2022 القبطان، والتي لاقت رواجا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، انستغرام، تويتر وحتى التيك توك، وتداولها الرواد بكثرة. وهي صورة لقبطان التميمة، تميمة شان، من ملعب نيلسون مانديلا ببراقي استعدادا للمباراة الودية التي ستقام غدا بذات الملعب أمام البلاك ستارز غانا. إلى تعليقاتكم مشاهدينا، وكيف تفاعلتم مع هذه الصور؟ هذا رزقي سفيان يقول: روعة ما شاء الله، الحاقدون كانوا ينتقدوا الملاعب فصدموا بتحفها العالمية، فالآن أصبحوا ينتقدوا تميمة. هذا العبث المتزايد الذي لن تجد له مثيل إلا في الجزائر بيثبت لك يوميا إنهم فشل من ساسهم لراسهم.
الفشل بيلاحقهم من كل صوب وحد. الفشل نهجهم المتمرمغين في الفشل يا ودي، وبدل ما يدرك هذا الفشل ويتجنب هذا الفشل ويعمل على انه لا يصبح فاشل بهذا الشكل، يفلسف الفشل ويجمل الفشل ويجاد الفشل، يفلطجه ويقلوظه ويدخله في عقل القرقور ويقول له يا ودي خد بالك بس ده الجمال ده جميل ده عظمه خالص، بس انت اللي مش لامس مكامن العظمه. بص بقى العظمه، وقعدوا يبوندوا في عبدقه، وعبدقه مش مقتنع، بل انه كلهم دلوقتي بداوا يطلعوا في البرامج احنا عايزين الاسود. الاسود طلع الثعلب بيحفر ومن صفاته الجحور والتخبي في الجحور، انما الاسود اقوياء. واحنا حققنا نجاح دبلوماسي. دبلوماسي فين يا تافه؟ دبلوماسي فين يا تافه؟ شفت النجاح الدبلوماسي ده فين يا قرقور؟ في المحطة بتاع اسبانيا ولا في محطة امريكا ولا في محطة كينيا ولا في محطة ايه؟ النجاح الدبلوماسي بتاع قمة شم النمل اللي لم يحضر احد، ولا النجاح الدبلوماسي في البتاع في القمة الفلسطينية اللي عملها ومشوا ضربوا بعض في الطيارة وهم لسه ما راحوش فلسطين؟ يعني نجاحك الدبلوماسي ده اللي هو فين؟ نجاحك الدبلوماسي بتاع ايه يعني اللي انا مش شايفه؟ ما تقول لي العبيقه عشان كلنا نسقف لك ونقول لك كم انت كبير يا قرقور. فين ده النجاح الدبلوماسي اللي عايز تسمي عليه اسود؟ بتاع ابن جيد لما راح تركيا يبف، ولا بتاع ابن جيد لما راح القاهره والسيسي سابه في المطار وراح دبي؟ ولا ايه اللي هو فين؟ نجاح ايه؟ تقدر تقول لي قمه شم النمله؟ اتحداك لو قلت لي مخرجات قمه شم النمله، اتحداك لو كنت تعرفها. اي نجاح اللي انت شايف فيه الدبلوماسيه ده، انت المغرب محط جدك دبلوماسيا وسياسيا واجتماعيا وشعبيا ورياضيا، محط جدك. فين بقى نجاح ايه عشان انا مش شايفه؟ ما تقول لنا. انما النجاح الدبلوماسي الذي حققناه، والمفروض على هذا النجاح بقى يركب عليه اسد، ده نجاح اسود. ما سميتش نفسك ليه اسد؟ ولا هو حيلي لما كاس العالم؟ هو مش بالاسم، مش الاسم هو اللي صنع اسود الاطلس، انما الاسود هم اللي صنعوا الاسم. ده اللي انت مش قادر تفهمه يا قرقور. والله لو سميت نفسك تنين الاطلس، لو سميت نفسك ديناصور افريقيا، مش بالاسم، مش بالاسم. اصل الثعلب بيحفر والجحور، الجحور هي انتوا، ما انتوا عايشين في الجحور. دبلوماسيتك دبلوماسيه الجحور. تصميماتك لتميمه الشام تصميم جحور. كبراناتك كبرانات جحور، عيشتك عيشه جحور، حياتك كلها جحور في جحور. ده هي بالعكس، ده هي كده ربنا يسرها من عنده، ده هو ربنا ألهمكم كده ومشاكم في الطريق الصواب. عن أي أسود بتتكلم؟ المغرب عامل لك هس في دماغك، هو أنت فكرك لا يعني سمي نفسك أسود الأطلس. هل المغرب هيسمي نفسه حاجة تانية؟ ملوك أفريقيا، هيسمي نفسه أي حاجة تانية عادي، هينجح بيها برضه وهيحقق بيها، لان المشكله مش في الاسم يا تافه يا سطحي يا تربيه الكبرانات يا تبوني. مش المشكله في الاسم، المشكله في الفعل. انت لا تبتكر، لا تبدع، ما عندكش اداره حكيمه، ما عندكش مسؤولين مبدعين، ما عندك والو. انت صليتي مليتي على فيض الكريم. هي دي المشكلة اللي لازم تفهمها إذا كنت تبحث بالفعل وبنية صادقة عن حل. إنما جاي تمسكها من ديلها القشور، الشكل دايما، المظهر، إحنا الأسود، إنما هم مش، إحنا الثعلب ده مش بتاعنا. هو حد فرضه عليك؟ ما أنتوا اللي قلتوه. هو حد فرضه عليك يا قرقور؟ مش أنت اللي عملته؟ طول عمركم اسمكم ثعالب الصحراء، هو حد فرضوا عليكم؟
انما لقى الاسود هو الحسن المروق المغرب يا ودي، عامل لك هس في دماغك، بتنام وتحلم وتصحى تقولوا المغرب. مال المغرب بالموضوع؟ مال المغرب؟ المغرب ملوش علاقه بالموضوع. المغرب خد الاسم هو لانه هو اسمه، وعندهم الاسود في رايتهم، رموز رايتهم من زمان، ده من موحدين مرابطين، ودلوقتي وكل وقت الاسد في رمزهم. موجود على الاثار في مدينه فاس من المدن القديمه وفي مراكش، موجود في اثار تماثيل موجوده في افران المنطقه اللي هي في الاطلس نفسه، موجوده في كل شيء، على العملات كانت زمان وعلى الطوابع وعلى كل شيء، يعني موجود في كل شيء. وعملوه من اسود الاطلس ده لقب المغاربه من امتى؟ المنتخب من امتى؟ من سنين. ايه اللي فكرك بيه النهارده يعني ايه؟ مين اللي نام وحلم بان الاسود بتاعتكم؟ اشمعنى النهارده ما خدتش بالك الا النهارده؟ لانك بائس، لانك تافه، لانك فاشل وبتحاول تبومد عبقه، بتحاول تبومد القراقير، فتقوم ايه؟ خالق لهم بقى معركه تاني مع طواحين الهوى. الاسود الاطلس بتاعتنا بس طبقه بتاعي، قال له ما الجيران خدوها، قال له طبقه بتاعتنا هنحك فيها باي شكل. هل رايتم بؤس اكثر من هذا؟ الفشل، سياسه دي اسمها سياسه تجميل الفشل وتألوظة الفشل وفلطجه الفشل وتركيبه في عقل عبقه. فلطج الفشل ودخله في عقل القرقور، وهو هيقرقر بعد كده يقول لك اسود الاطلس ديالنا والمرار كدوه بركه بركه، اسود الاطلس ديالنا والمرار كدوه بركه بركه. هتشوفوه بقى في تعليقات بقى وهيبعتر السوشيال ميديا. هذا ما نقوله، اضحوكه البشر، مسخره الامم، حاجه مهزله لابعد درجه. فشل في فشل، وبدل ما يعالج الفشل بيفلسف الفشل ويجاد الفشل ويجمل الفشل لكي يقبله هؤلاء البؤساء المنكوبين بإعلامهم ومسؤولينهم وتلفزيوناتهم وحياتهم كلها بؤس في بؤس. دي الحكاية. اشوفكم على خير.